كيف تبدأ بداية صاروخية على اليوتيوب وتضمن من خلالها انك تنجح على اليوتيوب وما تضيع تعبك وتحول اليوتيوب لمصدر دخل ثابت وعالي وتقدر تعتمد عليه كراتب شهري. اسهل اشي بالدنيا انك تفتح قناة على اليوتيوب وتبدأ تنزل فيديوهات بشكل عشوائي، ولكن هذه الطريقة كانت عشوائية وغير احترافية، راح تكون بتضيع وقتك وراح تقعد سنين حتى تقدر تطلع اول $10 من اليوتيوب، لانه زي ما بتعرفوا المنافسة عالية جدا والبقاء والمشاهدات بتروح للاقوى. تحديد الاهداف والتسلح بالعلم وبالاجتهاد بنقدر ننجح باي اشي بالدنيا مهما كان صعب ومهما احتدت المنافسة. ومثل ما بتعرفوا ومثل ما بنحكي دائما، لكل مجتهد نصيب. برافو عليكم. اذا اشتركتوا بالقناة فراح تكون ردة فعلي Buckle up, baby. Are you kidding me? المحتوى هو الملك، فعشان هيك لازم تحدد محتوى واضح بالنسبة لك وبالنسبة للجمهور، ويكون هذا المحتوى انت بتفهم فيه وايضا مطلوب والناس بتبحث عنه. الان بعد ما حددنا المحتوى الناجح بنختار اسم قناة يكون مميز وجذاب ويكون له علاقة بالمحتوى اللي راح نقدمه. الان لازم تعمل شعار وبنر او غلاف للقناة، ايضا مرتبطات بالمحتوى تبعك. وقبل كل اشي لازم تتعلم اشي مهم جدا جدا اسمه سيو اليوتيوب، وراح اترك لكم بالوصف تحت رابط لدورة مجانية مدتها نصف ساعة بعلمك كل اشي بتحتاجه لتحترف سيو اليوتيوب. الان بعد ما تعلمت سيو اليوتيوب بكون صار الوقت انك تكتب على الاقل 10 افكار ل10 فيديوهات عن المحتوى تبعك، وبعدين بتصور ال10 حلقات، والآن بتكون جاهز انك تفتح قناة على اليوتيوب وبترفع كل الفيديوهات على القناة وبتخليهم غير مدرج، لانه ضروري جدا نحدد برنامج لنشر الفيديوهات، مثلا فيديو كل اسبوع او فيديو كل 3 ايام او كل يوم فيديو. هذا الاشي بيساعد على رفع رانك قناتك في خوارزميات اليوتيوب وبخليك تلتزم بنشر الفيديوهات بشكل مستمر وما بتكسل وتسحب عن القناة لفترات طويلة، لانه ما بنفع ابدا انك تنقطع عن القناة ولازم تعتبرها مثل العمل تماما. فهل يجوز انك تغيب عن عملك وتحكي مش جاي عبالي اطلع على الدوام هذا الاسبوع، خلاص بدي اعطل؟ اكيد ما بنفع ابدا. وهكذا لازم انك تتعامل مع اليوتيوب واعتبر حالك موظف عند اليوتيوب، ولا يجوز ابدا انك تتاخر عن العمل. الان بنحدد مواعيد نشر الفيديوهات بشكل تلقائي وحسب البرنامج اللي وضعناه لانفسنا، وبنضبط سيو اليوتيوب على فيديوهاتنا، وايضا بنصنع صورة مصغرة جذابة جدا وبنبدأ بنشر أول فيديو إلنا، ولكن النتيجة راح تكون مخيبة للأمال ومحبطة جدا، والفيديوهات ما راح تجيب أي مشاهدات أو أي مشتركين. أنت بتخوف علينا يا باشمهندس ومخلينا نحضر الفيديو من الصبح وعلى أعصابنا ومركزين معك، وبالآخر بتحكي إنه على الفاضي وما في مشاهدات. أيوة صحيح، لأنه مهم جدا تعرف النتائج المتوقعة عشان ما يصيبك إحباط البدايات، وتكون عارف إنه هذا هو الطبيعي أصلا ومن ضمن الخطة اللي انت وضعتها. لانه اذا كنت من الاشخاص اللي بيعتمدوا على النتائج وبيرفعوا الاكسبكتيشن تبعتهم، راح يصيبك احباط وتقطع عن اليوتيوب مثل ملايين الاشخاص اللي بدأت على اليوتيوب ولكن ما كملوا بسبب ضعف النتائج. بهذا الفيديو راح اكشف لك سر نجاح القنوات الكبيرة. انا رائد الشوابكة، بشوفكم بالفيديو القادم. لكل مجتهد نصيب. سلام.